وبعد هالزقفة بدي أقول ألو لأبو عبدو اللي معنا على الخط، وأكيد سمع هالكلام اللي أنت قلته. ألو. والأول مرة على الجديد والد الفنان الشامي معنا على الخط. مساء الخير. مساء الخير، مساء الخير، كل عام وأنتم بخير جميع. وأنت بخير وصحة. ينعاد على الجميع وعليك يا رب. الصحة والعافية حبايبي حبايبي. وعليك أبو العبد يا رب. حبيبي، أبو العبد، أبو العبد حبيبي، أنت شيخ شباب، أنت ما حكيت شيء ما عملته، وأنت كنت أكبر من عمرك، ويلي يلي عملته أبي ما حدا عمله بيك على كافة الأصعدة اللي أنا بعرفها، يلي أنا لامسها، وما ضاع فيك شيء أبدا أبي، وأنت بتستاهل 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 حبيبي. إن شاء الله كل سنة وأنت سالم، والسنة هاي الجديدة بتكون خير وفرح عليك يا رب، وبتتهنى بحياتك يا حبيبي. تحية كبيرة لهالكلام الحلو، الله يخليكم لبعض ويخليك فوق راسه. تسلم لي يا رب، تسلم لي تسلم لي. أبو عبدو، شو بيشبهك أكثر شيء في الشامي؟ شو أخذ منك أكثر شيء، صفة أخذها منك؟ رجال. أوه حبيت. وأنتم يا زين ما ربيتوا، نحن هيك بنقول. أبو العبد من هو وصغير رجال. طيب بدي أقول لك شغلة بيناتنا بيناتنا، بعرف يمكن هو ما يحب. تفضلي تفضلي. وهو صغير، تفضلي ولا يهمك. وهو صغير كان في شيء هيك بدك تخبرنا عنه بيعذبكم، هيك عمل شيء غلطة كان المفروض ما يعملها، تعاقب هيك شيء عقوبة غير يعني شكل؟ please بيناتنا. هو أنا اصطدمت أنا وياه بصغره، اصطدمت أنا وياه شوي. هو عقليته غير عقلية اللي حواليه، هو عنده شيء بيشوف شيء برات الصندوق. ما يعني أنا بأول فترة ما كنت مستوعبه، يعني هو أكبر من عمره، بيعمل شغلات ما يعني الناس ما مو شايفتها. أنا ما كنت مستوعبه. هلا على الأقل عرفتوا مصدر الغرور. هذا الشيء ما يعني بعدين تفاجأت إنه فعلا هذا الشيء اللي كان هو يعني على أساس صحيح مزبوط. يعني هاي الشغلات اللي أنا لفتت نظري بصغره، كنت أنا كثير يعني ما أعرف أتفاهم مع هذا الموضوع، يعني ما حسنت أتفهمه لأنه كان صغير. هو اسم الله وهو يعني مبدع و out of the box من وهو صغير اسم الله. بدي مرة عاقبته هيك عقاب okay غير شكل please. أنا عم باخذ كادويات اليوم، ايه يعني كلنا تعاقبنا عادي جدا. شو مرة عملت في عقاب هيك للشامي؟ وكان شو سبب؟ هلا انت بتعرفي انا اب بالنهاية ما فيني اعاقبه هذاك العقاب الكبير، يعني كنت مثلا امنع عنه المصروف، يعني هيك شيء مثلا انه على اساس، بس هو كان يجيب مصروف، يحسن يجيب مصروفه، شاطر كثير، ما حسنت عليه من يعني يجرب انه يقطع عنه المصروف. وهلا عم يغطي كل مصاريف العالم كلها، اسم الله عليه، يخزي العين. ما شاء الله حوله، يخزي العين. كلمة اخيرة، الله يعطيه إن شاء الله على يعني قد نيته واخلاقه عبد. امين امين. اكثر دعاء شو بتدعي له لهالسنه الجديدة اللي احنا داخلين عليه؟ الله يرضى عليه قبل كل شيء، هذا مني، والله يديم محبة الناس عليه. يعني الحمد لله في عندهم منه محبة أنا عم بشوفها براته. يعني هلا هو بعالمه الفني عايش، أنا عايش بالعالم الثاني اللي برات الفن. عم بشوف محبة الناس اللي لإله، والناس عم بيقولوا لي قديش ابنك شغلة يعني جيدة، في أخلاق، في معاملة، في طيبة، في حاج تواضع، تحكي عني حجي، في شيء جديد. هذا هو حبيبي. شو خلاص بطلنا، خلاص okay. اخر شيء، اخر شيء بدك تزوجوا ولا لا؟ الاستاذة بدك تزوجوا او لا؟ والله موضوع الزواج، موضوع الزواج ابو العبد طلع من ايدي، يعني صارت شغلته كبيرة كثير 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 اكبر مني. ليك بلكي انا بيطلع بايدي شيء اليوم، بحاول انا بلكي اتركوا علي انا اليوم. كل عام وانت بخير. okay يلا همتك، بدنا همتك وانت بخير عمو، وانت بخير، وانتم جميعا بخير. كل عام وانت بخير، وميرسي كثير ان انت اليوم كنت معنا بهالحلقة الحلوة بوجود الشامي، وان شاء الله هيك كل ايامكم الجاية تكون حلوة. ميرسي كثير لك. وكان هيدا اول اتصال من والده للشامي معنا بالاستوديو، وهيدا اول اطلالة اعلامية على الجديد.